انا عايز اقول كلمه بس، انا عايز اقول كلمه بس قبل ما تتكلم. انا اول مره اشوف مذيع قمر كده، بس انا مش هتكلم شغل غير كده. مين اللي اسلام طبعا. انا اول مره اشوفها يا جماعه. ايوه انت ايوه اول مره اشوف يعني مذيع قمر زي اسلام كده. ركز. جبت الاسره كابتن محمود فتح الله، بمناسبه ان انت قاعد معايا النهارده في الاوضه وان انت استحملتني كتير، وان انت جبت النهارده جولين، تقول ايه للزملكاويه وتقول ايه لاسلام عوض؟ بس اصلا تعالى يا أبو مش هينفع. تعالى تقول ايه النهارده لجماهير نادي الزمالك على المكسب بتاع النهارده؟ مش هقول حاجه. خد يا ياسر عايزك تقول النهارده كلمه لجماهير نادي الزمالك. انت راجل تعبت وجالك خلفيه. انت مين؟ اتكلم يلا. كلام عايز. طب اقول لك ايه؟ طيب قول النهارده الحمد لله كسبنا، وان احنا كلنا رجاله، وان احنا ربنا كرمنا عشان احنا بنحب بعض. اتكلم. ماشي. النهارده كسبنا عشان خاطر كابتن اسلام طبعا. كابتن دومينيك، النهارده كان ليك دور. What do you say to the Zamalek supporters? ايوه سبورت. انجلش. اتكلم معايا انجلش بس. How are you? I'm fine. Are you fine? Yeah, I'm fine. طيب مبروك.